السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على اللاعب المغربي أشرف حكيمي، يعني وين يتوج بجائزة أفضل رياضي عربي ضمن تظاهرة الجوي في دورة سنة 2023 المنعقدة بالمملكة العربية السعودية. ناس لعبت، شرفت بلادهم، بينت ال drapeau تاع بلادهم، طلعوا بلادهم، عرفوا ببلادهم، وزادوهم يدوا في الألقاب الشخصية رواحهم. وحنا مازالوا كأن والله ما فهمنا. أنا ما فهمت هنا اللي هنا عندنا، والله ما فهمت هنا عندنا في الرياضة ما فهمت. يعني كأن تهدر على مدرب تاع عدو، تهدر على كي يقولوا معنا على العقد تاع المدرب، تقول لهم عقد تاع مدرب، كأن هذا العقد يعني يصنعوا به شيمة تاع صاروخ بيطلعوا للقمر. عقد هكا باش يديروا في ال site، يعني ما مخلينا هكا. ناس داخل عليها كلب في كلب، ناس تخدم هيا لو الناس تخدم. راك في فرنسا يجري منا طاف طاف. حنايا مشرف تاعنا اصبح وزير الفلاحة، يعني يروح للسطاد، يروح يشوف يعين les stades، هو ما كان لا تعيينات لا والو، يا دور هكا. وين نروحو غدوه طلعو تيزي، هيا طلعو تيزي، هيا عيطو directeur، الو راه جاي لهنا، هيا شلك شلك. التصاوير اكثر من الخدمة، التصاوير les vidéos تاعهم كي تشوف تاعنا هنا التصاوير و les vidéos اكثر من الخدمة. وين أعلن تركي آل الشيخ رئيس هيئة العامة للترفيه ليلة السبت بالسعودية عن فوز حكيمي ضمن فئة رياضية مفضلة عربيا بتصويت جماهير، يعني مشير إلى أن حكيمي يستحق ذلك عن جدارة. ومن جهة أعرب الدولي المغربي والنجم المنتخب المغربي بمونديال قطر في كلمة على هامش تتويجه بجائزة عن سعادته الكبيرة بتواجده في بلد خاص وعزيز على قلبه، وتقدم بالشكر للمستشار التركي آل الشيخ على دعوته ووالدته التي تدعمه في مساره، مضيف أنه يحس بالفخر والحب الذي يصله من الجمهور، كما تقدم بالشكر لفريقه باريس سان جيرمان ولوطنه المغرب. والجدير بالذكر أن حكيمي خطف الأنظار لحظة صعوده لاستلام الدرع تتويج، حيث اصطحب معه والدته التي تلقت بدورها بجلباب المغربي، تعلقت بدورها بجلباب المغربي في تظاهرة كبرى من نوعها في الشرق الأوسط، والتي تحتفي بمشاهير من مختلف المجالات. احنا ولا يعني شو الناس بصحتهم با، انا والله لا بصحتهم، انا ما نغير ما والو، ما نغيرو ما والو. من التلفزيون جبتها، من التلفزيون هاي غادي تشوف. انا والله لا فرحت به، هاي وش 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 هاليك مع امه، هاليك مع امه، او دعوة الخير، هي دعوة الخير، هاليك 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 الله يبارك عليك، او دعوة الخير، هاليك يسلم على راس عليك، او دعوة الخير هذه، او دعوة الخير هذه يا هاي تعال لامه، كاع الناس تصفق الله يبارك عليك، هاليك كاع الناس تصفق، الناس تخدم، الناس تخدم صاحبي. عجبتني تاع مع امه، ما سمعش في امه. والله ما اسمع. شو عجبتني مع امها هذه، شوف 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 مع امها بالجلابه مغربية لك، مع امها هذيك. يا ودي والله لا. واو الناس هذه. الله يبارك، هذه يسموها الله يبارك، وعاد يقول الله يبارك. هذه هي خويا، الناس تخدم، ناس طيارة بوي كيما حنايا. الناس تخدم، mais تهدر يقول لك يا ولدي، mais تهدر هنا mais تجي بيت فيق، هنا mais تجي بيت فيق ومي تلقاك تعادو. يا ولدي راني فيق فيك انا كي عادو. هادو اعداء تقول mais كانوا داخلين 2020 2021 2022 قدام لا كما صا يخف ياكل. mais تهدر على جوا يقول لك هذا عاد، نتوما اعداء، نتوما اعداء، نتوما من هاي ها ها هيا نتوما، هيا هضروا، هيا هضروا، هضروا، هيا هضروا، هيا ها الرجالة تخدم. كي نقول لك الرجالة تخدم غير نوض نوض، ماشي ستو لا هكا شرب خاصي. اش ترحم هكا شتاير لا ولا غير ربي اللي داري، والله لا غير ربي اللي داري. تجي تسوق لبلادها، تسويق لبلادها. هذا التسويق، هذه صورة تسويق وياه. مشاهير العالم كانوا فماك بالجلابة تاع بلادها، بالجلابة تاع بلادها مشاهير. يعني تقول ايوي شنو يدير خويا، بصحتهم راهم وين راهم. غادي يلعبوا كوبا امريكا، غادي يلعبوا كوبا امريكا، نبردوا معاهم 2024، نبردوا معاهم هذيك تشايخ معاهم، يزيدوا يتسوداو كاع يتسوداو ولا يزيدوا يتسوداو. وانا نقولها لكم ونعاود، انا نقولها لكم ونعاودها، المغرب غادي بالك تدي زوج تاع les coupes d'Afrique، الزوج تاع les coupes d'Afrique. انا نقول لكم غادي يستغلوها، غادي يستغلوها، غادي ما يطلقوش. حنا طاحت عندنا وما عرفناهاش، ما عرفنا لهاش. حنا ركبنا للقمه وهودنا، ركبنا وهودنا في الرياض، ركبنا وهودنا. هاراي بدات، هاراي بدات. الله يجعل ان شاء الله بربي بوقره، بوقره ربي يحفظه ان شاء الله. الله يجعل بوقره برك l'équipe هذه كاش ما نلقطو معاهم تا تبسيمه ولا ضحكه، تبسيمه ولا ضحكه. هذا مكان مازال مبلع على راسها، ماشي راه الركراكي الرجالة تخدم. راك تسمع نتايا انت راك تشوف اليو سيسي، راك تشوف تاع تونس، راك تشوف تاع مصر، تاع المغرب، راك تشوف منتاول زيد تخدم ناس يطير، ناس طيارة اخويا تخدم في الليل، في الليل والنهار، في النهار. لا لا، ماكله شراب رقاد تحواس في الليل، حيدره طاك طاك طاك، وما على بالهم كاع. ما على بالهم غاشي، انتوما برك راكم تاكلوا فيها. عينا نقولوا لكم، وكي تفيقوا تفيقوا روطه الله غالب، وكي تفيقوا غادي تفيقوا، تسمى كي تفيقوا غادي تفيقوا، تسمعوا بها تاع غادي كي تفيقوا تفيقوا. هذه هي، ولا مديرونزينهم الغاشي تطردوا ماجر مصطاد. او ولا مخدومين هادو، كلش مخدوم. ايوي كي غادي نقول لكم، تحية المنتخب المغربي، نقولها ونعاودها عليها، راني عارف علاش راني نهضر. تحية المنتخب المغربي، غادي نسيبورتي. شوف، تحية الرجاء والمنتخب المغربي، وال coupe du monde تاع الأندية تحية الوداد. والقدام. هذه هي، انا حر تالي كاع خويا، انا حر. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معكم بجديد ان شاء الله. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي، صحيتو.